لا سامحيني، لحظة، هذا الفيسبوك نتاعك؟ معناها هذه photo profil نتاعك انت؟ اه. لا سامحيني كثرت عليك. راغب علامة انت اللي بارتاجيتيه هذا؟ نموت عليه. نموت عليه. باش بك ما تشبهش لل photo de profil نتاعك. شنو هو سمير؟ تتسبب؟ لا مش نتسبب، ما خاطر ال photo de profil ما تشبهليش انت. اقصد ريت هذايا عينها زرقاء، انت عينك مش زرقاء. اي سبحان الله نتبدل. والله بالحق سبحان الله برشا عباد تتبدل. باش شعرها مش كيف كيف، لهنا اصفر bouclé وغادي مش. تو شنو فيها علم يا دنيا؟ صبغتو. سبحان الله. سبحان الله. باش بيه الفم مش كيف كيف. صبغتيه؟ تو شنو سمير؟ سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. بدل الاحوال. شبيك سمير؟ باه اشبيه الخشم مش كيف كيف، والفم مش كيف كيف، والسنين مش كيف كيف، والوذنين مش كيف كيف، وما فما حتى شيء كيف كيف. تو شنو سمير تو تتسبب توا؟ سبحان الله نتبدل. لا هو راهو صحيح فما برشا حاجات مش كيف كيف، فما حاجات كيف كيف، لهنا هو المريول الاحمر ولهنا المريول الاخضر، donc تتسبب تو؟ مش نتسبب، اما هذايا لا مش انت، مش نفسخك من الفيسبوك. نعم؟ اما مش خليك في الدنيا، فيسبوك مش ما نحبوش فيسبوك. شنو سمير؟ مش نخليك في الفيسبوك، انا مش نخليك، تو نزيد نقبلك على الواتساب، تو نعطيك ال numéro ابعثي لي على الواتساب. شنو هذا واتساب؟ نوع جديد نتاع شرك، باهي هذا، قال لك ينحي يطير العين. سلسبيل. امبارح ما بعثت لي message قلت لي باش تقابل انا وياك راس راس، صحيح ولا؟ كي باش تقابل انا وياك راس راس هذا شكون هذا؟ هذاك اخويا الصغير، ما نجمش نخليه وحده في الدار، هاك تشوف فيه ملايكة على وجه الارض، ملايكة. ملايكة. بالله صاحبي شعور. الملايكة طلعت تتكيف، احرق له فمه، قال لي وذنيه. تي حمدوله نحى بلية البنات، قعد له كان الدخان، تي توا ينحيه، ايش يقنش ويقنش ومحلاه، ملايكة ملايكة على الارض. ايه ملايكة على الارض. ايه تو هذا مش يقعد يشد لنا وجوهنا برشا. حب نشد لك يديك، حب ننقب لك بعد. يا بنتي يديك ما طيح لك قاعد تشد عليه اخوك سلسبيل، باش ندير شيء وننفض. هذاك نوارة الدار، شيطان شوية، مرتين يوقفوه على البراكاش. شكون وقفها؟ خوك. ماشي ترجعنا للتلوث الاجرام، هات خلينا نشعل. يا صاحبي راك تدلل عينيا نعطيهم لك. حتى البريكيه ما تخدمش، اللطف يا رب. بالله انا ما نخدمش، تحب بريكيه تخدم. سمير. سمير. سلسبيل. سمير. c'est bon نعرف اسمي، باش تعاودوه لي برشا مرات. شوف. انا ما ارتحت وجيت نشرب معاك في قهوة. انا ما ارتحت لك يا سمير. ارتحتي لي، حتى انا 3 شهور نبعث لك في ال light، بس normal ترتاحي لي، تي خوك يرتاح لي مش انت. انا ما ارتحتلوش. نحي يديك سمير. يا بنت هكيتي شديت لي ايديا. نحي يديك سمير. بنت هكيتي شديت لي ايديا راكي. بعد الخطبة يا سمير. باهي ان شاء الله بعد الخطبة. شد اختك عليا. السلام عليكم. وعليكم السلام. تلف في الجرة. تخبي في وجهك. شفتيش فما؟ شبيك؟ اش عندك تخبي في وجهك؟ ترى عطينا بتاع التعريف. ايوه. وينك يا فتحية؟ انا فتحية. انا مديدة نلوجوا عليك. لا يظل فما سوء تفاهم، هذه سلسبيل خطيبتي مش فتحية. سلسبيل خطيبتك؟ ايه. اللي بحذاك فتحية بنت محمد المحجوبي. لا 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 لا. شهيرة براكاجات. لا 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 لا. recherchée بالعربية مفتش عنها. محكوم عليها ب 12 سنة غيابي على البراكاجات يا بدك. صار كتبت عليها؟ قاعد. مش انت سلسبيل؟ قاعد. ارتحت توا، ارتحت، أول واحد يقول لي خطيبتي. سمير. سمير. محسن امانه في رقبتك. ان شاء الله ان شاء الله. رد بالك عليه. ان شاء الله تنطل عليك. سمير. ان شاء الله ان شاء الله. عندي شكون غادي نوصي عليك. بعد في عقل بعد. bye bye روحي تلقي الخير لله، bye bye مادام عشقت الخير لله، bye bye سبتيني طفل صغير وانا نقول لك bye bye. Vraiment جبت غنايه في بلاصتها. صح. لا سامحني باش نسألك. محسن اللي تحكي عليه اختك شكون هذا؟ العبد ولله. ها؟ العبد ولله. انت محسن؟ اه. معناها انت في رقبتي. ان شاء الله. ان شاء الله. خدنا حلاوة الحب كله في يوم وليلة. Salut chéri. الله يقدرني على نسيانك. يلي خنتي القلب اللي صانك. ايش قولك في بارك الله عليك chéri. تحبي تسمعي Despacito؟ Despacito. الله. Despacito. محليك chéri، تهبل، فنان. قولك ايش قولك؟ في وينك انت يا روحي؟ نهارين سكرة تليفونك، تفجعت عليك راه. Oh chéri، كان عندنا inventaire لين تقطع نفس. انت كي عندك ضيق نفس امشي اعملي natation، اعملي حاجه. علاش تعملي في l'inventaire هذا يا عزيز؟ لا ça va، تهنى، لاباس. توا لاباس؟ الحمد لله. وقتاش انا باش تعملي لي inventaire؟ انا باش نتلهي بيك لهوه مش normal، باش نعمل لك سواري في الدار تفتح، نعمل جو ونحيو stress. Déjà راني كلمت صحابي باش يجيو يسهروا بحذانا الليله. فهمت علاش جايين انا صحابك؟ الليلة ليلتي، قلت نقعد وحدي راسي راسك. علاش صحابك؟ حبي راك باش تحبهم على الاخر، ديما نحكي لهم عليك، ديما نحكي لهم عليك وهم يحبوا يتعرفوا عليك على الاخر. وصحابك انا هما البنات المزيانين جايين؟ Bien sûr، البنات المزيانين كلهم جايين، وجايين معاهم الاولاد الكل زاده. الاولاد جايين؟ Bien sûr. جايين يا روحي الاولاد الكل عزل كالدار ذكوره، تقول واحد في معمل الصابون في الدار. تحب نقعد معاك وحدنا يا روحي. تشبيك هكا انت؟ ديما تحب تنبزني، كل شيء نحب نعمله ما تخلينيش نعمله. خسارتك والله يا صبري. بدي صلي على النبي يا روحي. يا يا روحي صلي على النبي. شكون عندي انا؟ نقول روحك. ولا شكون عندي انا؟ عندك كان انت يا روحي. مالاش تعيشي بوسه. زيدي واحدة أخرى. ازيديك الفوق، ازيديك الفوق، ازيديك الفوق. يا ربي قال ابتديك تنا بالريحه، ابتديك ابتديك. اللي جبته هذا الشعب هنا؟ هذا ما عرفتكش سي محسن نسيبي، قول له مرأة هذا نسيبي. نسيبك؟ من وقتاش عندك مرأة؟ انت ودي ما قلت لي ذويلي باش ندوي لك، هذا تعرفت عليها بالفيسبوك، فهمني كيف قابلتها في القهوة يا اخي جبت معاها اخوها، نسيبي هذا نسيبي. وهي وين العشاء؟ هذا مش نفسر لك، ما دوراها الصباح طلعت recherchée ومحكوم عليها 12 سنة غيابي، نسيبي يا غالي. برسمك شو بابلو اسكوبار انت؟ باهي كي هي محكومة ب 12 جايبوا لي العزاء هذا اللي عليه. لحظة مش نفسر لك، ما هي كي دوراها الصباح وهي خارجه هكا شادينا العوان وهي تقول لي سمير خويا في عينيك، خويا في عينيك. والله تو نعمل لك عينيك، جاتك في عينيك مش في داري يا هم. باهي باهي باهي، وسع بالك خلينا نقول. منين نوسع بالي؟ فرد عنده منين جابوا العسل؟ والله ماني عارف عليه، يمكن كان مخبيه في ال classe. باش تقعدوا محاملين بعضكم برشا بدات الفدره. توحشت توحشت. اسمع وسع بالك، هاو فما سبيس تون برا تفرج. سيدي تكيف وكان يتبع في البنات تقول له سبيس تون. اسمع فما كعبات هندي ومخارق زلابي، تحب مخارق زلابي؟ في الكوجينه كل ما اسمعني اسمعني اسمعني، تحب شي فلوس؟ عندي فلوس. ما عنديش بيهم الفلوس. اسمع تيس بدري، تحب بدري هذا باهي حلو. لا باش نحسب لثلاثة، شكون جي فيه كرتوشه لو. كرتوشه ولا نصرف. لا لا ولا جبناء. ألف مبروك. هذوما كلهم صحابي. ما عليهم صحابك، كثرنا منهم صحابك. ما عليهم. أنا كثرت. Bonjour ما عليك، bonjour مع السلامة. كنت مع واحدة قرسانة مشيت. مع السلامة. Salut. Bonjour، l'avenue، l'avenue في داري، l'avenue في داري. شنو هي l'avenue؟ L'avenue معناها مرحبا. Bienvenue. عادي بها l'avenue. هاني جاي، هاي. وين جاي؟ لا امان صبري. Tout le monde tranquille. شباب ما نمشيو نشوطوا لهم coup franc واقفين في ال mur. لا لا جيب لنا قد ما خبز خلينا نعملوا كسكروت. مش توا chéri، مش توا امان. لا مش توا مش توا مش توا، مازال بكري. مش توا ولا جيب هذا جيب من تو انت كي مش توا. Salut. Ça va وينك؟ اهلا بيك. Ça va احوالك؟ Ça va؟ معهمش رجال، فما بايرات بايرات وحد. ليش هكا تحكي هكا؟ جيبوا رجالهم وحدهم هكا. شنو بنات مازالوا بنات، شو معناتها يجيبوا رجالهم؟ اش قولك؟ ولا جو عالمي، انا شيخ تعرف. هذاك اش حبيت نعمل، انا حبيت نعمل لك défoulement. كنت شيخ وكنت عامل جو. علاش بيك؟ باش نولي déformé او مش déformant. عليه؟ فما حاجة جات كاميون ويا مزرق يتبع فيه باش يكرهني في عيشتي. شكون يتبع فيك؟ ما فما حد. مش معاك يا زهره، مش معاك. كي العادة دخفة، السهرية هذه كلها بفلوسي، في بالك ولا؟ انا فلوسك وانا واحد يا خويا، فلوسي انا، وانا نحب نصرف، نحب نفندق. ايه شكون قال انا متقلقة؟ انا فرحانة هنا. مش معاك عزيزتي، انا فنادقي كبير، نحب نصرف، نحب نفندق يا خويا. اموري يعجبكش زاد كل فرحة كي نعملها في حياتك، كيف ضوء وديكور، دنيا جيت ناخذ لي فرحتي. ايه كمل الكيك، اقسم بالله في الاخر ما تاكل سوابع والله. ما ناكلش سوابع، عندي مقرونة باللحم في الفريجيدير باش ناكلها. علاش ناكل شنو توا؟ لا عزيزتي، برا عزيزتي افرحي بالضيف، من بعد نحكوا. برا افرحي بالضيف، عايش عزيزتي. عندك مكرونه؟ ايش بيك؟ عندك مكرونه؟ ايش بيك؟ يا ولدي ايش بيك؟ يا ولدي تكركر فيك قدام العباد، فهمت الفاية مش ولا مش باهي راهو اللي تعمل فيه هذا. خسرتني في يمي، خسرتني في اختي، تحب تكمل تخسرني في فلوسي الكل. نفس المعبوكه خسرتني في فلوسي. احكي حكاية جديدة، احكي موضوع جديد، ما نعرفش انا برمشي يكون مستقبلك. وانت خليت لي مستقبل. كالعادة نفس ال disque المجروح باش يعاودوا لي مرة ثانية وثالثة، نفس ال sujet ما عنده فاش يحكي. الانسان هذا من اللي ريت انا عباد مانيش انسان بهيم بغل كيفك انت. صبري نعرفك على mon ami سفيان، نتربجوا بيه فرانشيسكو. فرانشيسكو الله، فرانشيسكو توتي. مرحبا مرحبا بك في داري، la bienvenue في داري. مش جاي ولا ما نعرفش وين نعرفوا صاحبك هذا. وين عندك تعرفه؟ bien sûr عمرك ما ريته. يا بنتي وجهه نعرفه مش غريب. لا صبري اكيد غلط. قابلتك قبل mon ami. ابدا والله يمكن. تفضل خويا، مرحبا بك في داري. مرحبا بك والديك، مرحبا بك في دارك ولا في التوس. مرحبا بك، مرحبا بك خويا، تفضل. هنيني عليك. تهني عليك في عيني، مادام تابعك انت عزيزتي في عيني تهني عليك. زو بالذات ولا تشاو. هاي تلهى بيا يا معلم، تلهى بيا يا خويا فرانشيسكو. ça va مال الامور فرانشيسكو؟ والله الحمد لله. مش بيه يحكي يرعش مش يرعش. والرعش هذا مش غريب بالرسمي، ما نعرفش وريته، شفته قبل يا ما تهبلني، نعرف انا كراه عبد وشوفه مرة اخرى سبحان الله. لا ما عندك وريتني، juste عندي شوية stress و dépression كبيرة جاتني malaise ليمات لقيت قمت معنوس. خويا جاي باش نعملوا جو واختارنا من ال dépresseur وكل الفازات. اسمعني باش نهزك غادي للطاوله نحيي لك ال dépresseur اللي عندك الكل. باهي ماشي يا اخي، خلينا نمشي نفرح بيه تابع زهر الراجل، نفرح بالجماعة بالليل تقعدش خالته ورايا. صفري شكون قاعد تحكي؟ معلم نحكي وحدي خويا، ركبتني الجنون انا نحكي وحدي. هاي مرحبا بك، هاي تفضل. لازمك رقيه. تفضل خويا فرانشيسكو، تفضل تفضل. ولا عندك؟ اقسم بالله عندك. OK مفروض خليها عندك. هو باش يتعبني الليلة. صبري هذا يا فما بوتيكات بالكش مزين بها مو برا. في برا normal، عمل روحك تعرف الناس. السلام عليكم. والماشي شوي. السلام عليكم. السلام، وناخذوا ونعطوا شوية حديث مع بعضنا هكاكا لبزه واحدة، ما نحكوا مع بعضنا بالشوي شوي ونمشي مش لدار صبري. ممنوع. ممنوع sens interdit. قلت لك ممنوع. يا ودي شبيك يا معلم، شفتك تعرفني. اسمع نحكي معك بعد خير. قلت لك ممنوع. لا صبري ممنوع. الله الله الله. اسمعني خدم ما عرفتش تراك وما عادش كنت تحكي. عملت حاجة غلطة في حياتك انت تو باش تندم عليها. سمير باش نبرد اعصابي ما كانش باش نهدى الدار. يا سمير اختار، يا سمير الحبس رجع الحبس. يا سمير يديك رب.